افرحي يا ام رشدي، ابنك صباح افندي. لم كنت اخص عليك يا احمد. خميس بجاه ربي، ردي بالك تفهميني بالغلط. هذه لا فعل غلط لا صحيح، شديتك بالبروف على عيب المكان. اختي خميسه، استنيني نفهمك يعيشك، ما تخليش مخك يمشي لبعيد. لا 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 حنانه، نا مخي فوق راسي ما عنده وين يمشي، ما ثماش متواصلات. ونا مكلفة روحي وجاية من البلاد وجايبه له شي حايه، ماشي شي حاية بحال حبقايه، ماشي حبقايه بحال كليلايه، والسيد يغرم في الزمالك، ماشي في الزمالك في المهندسين خلاص. يا خميسه يهديك ربي، يهديك ربي بنية عمي. يا خميسه هذه راهي اختي عزيزه، عوض اختي كانت تسكن حذانا وجت تطل علينا. اي ولا كان اليوم تجينا عزيزه وغدوه تخلط زينة، وفي الحلقة الاخرانية نلقى الكار قدام المجازه. ابتي يقعدي غادي، انت راكي لهنا موضوع ثانوي. ابيبيشه ابيبيش. خميسه تشري كنبة جديدة وتلفزيون ملون 40 بوصه وما تكلمنيش، ما تستشيرنيش، ما تحضرنيش. آه يا دنيا رفي بينا يا دنيا، مرمتينا يا دنيا. اسمع نقول لك يا ولد عمي، نا من هنا فصلي عن عبارة هزيت خميسه وحطيت خميسه واحدة اخرى وما بقتش تفرق سينا من سونيا. ستيفيلي. يا حبيبي يا فطيمه، شو السيد فري حرمش في خلال الحلقة. يا محسن يا اخي مريضه. لا لاباس عليا انا، الحمد الله ونشكره. هذا مش حرابش، هذا ما فيتامينات اعطاهم لي الطبيب بن حسانه. ما مجالك كان الاعداد النفسي، حتى انت تبارك الله عليك خالي قدم على الدربي مش normal. نزيدك تزيد يا امي يا اخي، انا شقعني انا كل ماكله. شبيك اسم الله على ولدي؟ لا انا ما بيها حتى شيء، لاباس في خيار الخير. هاني تو باش نزيد نبع لها حربوشه نتاع فيتامين ونقوم ننطح الحيط انا. تشبيك يا منجي، هذا الكل على خاطر الشكشوكه. تي خذ يا سيدي، هاو السقنه نتاعي خذ، انا ما حاجتيش باش ناكل، انا ضربني السقيم نتاع العرايس. فايتوشي توا وانتم تنقروا تقول عليكم زاز سريدك. الو عسلامة يا عزيزتي. بالحق يا حباني، انت تو جاية في الفطورايه؟ ايه باهي باهي، مرحبا بك. كيف تخلط خذ تاكسي وانا نخلصهولك. ايه باهي باهي، à plus يا عزيزتي. À plus. بارك لي يا فاطمة، بارك لي. اش ربحت يا محسن؟ لا لا، تي خطيبتي جاية. جاية؟ لا هي وين كانت؟ تي ما هي تسكن في تونس وتخدم غادي. ايوا صار هي تخدم في تونس. ايه في كوشة الرغيف الذهبي حي الغزالة. ايش تخدم يا اخي؟ بقيت؟ لا لا يا منجي، تخدم في الكاسة وتسكن مع اخوها مقاول يضرب يعور. هي تكونشي دقوردي تو نكلمها ونقول لها تتعدى تجيب اختها منجية معاها وتجي. اسمع نقول لكم، وخاصة انت هذه مش ما عادش نحب نسمع اسمها، فهمت ولا لا؟ ما كنتش تحملوا مسؤوليتكم راهو. ملا يا منجي ارجع افطر. لا لا يا سلمى صحة، وكل خوك الشكشوكة بالقنجي ما تقدم على عرس. حتى انت يا فاطمة بربي اش كان عليه لو كان زدتوا طرف شكشوكة. افطر افطر. صحة صحة. عايشك حنونة. ان شاء الله حمام العرس. وش بيك حياة؟ مصباح وانت تحدي في الحوايج. اي يا اختي شبيك، راهم 43 سورية و30 سروال، وزيد خالي يحب ال pli تبدا زوز صوابع من المكتوب وتهبط هكا خط مستقيم حتى للوطه، ويحب البورسوات يبداو من الكتف حتى للكم، وفي الاخر كتب لي مع الشكر خالك العزيز عزوز. يا اختي ربي معاك. ولك حياة، انا نهار نتزوج براجل هذا كيما خالك عزوز يا اختي الجمعة الاولى نهز قشي ونخرج من الدار. والماء يا حجله 6 متر وكب راهو بين بانويته وحوايجه، تي انا الصونات باش تبعث لي يظهر لي شهادة شكر. اسمع يا اخي، هو وراه ما تقوليليش مازالوا مع هذوك الوراق نتاعو تاع الشركة؟ اي 6 اشهر وهو في الطبعان وفي les photocopies والتصحاح، تقول باش يحل شركة على تنقيب البترول. ان شاء الله خير. الو، شكون؟ صاحب الفاليزه؟ ها متشرفين خويا. لقيت numéro نتاعي في la valise. هيا d'accord، يقول لي واش نديرو دوكا؟ هيا OK d'accord، هيا ميرسي خويا، بقى على خير، متشرفين، بسلامه. ايه، شكون طلع مولا الفليجه؟ يا اختي طلع راجل. في بالي راجل، نقصد منين، اش اسمه، اش قالك؟ يا اختي على حساب اللهجة نتاعو من الخليج يا حياة، من الخليج. قال لكش وقتاش تتقابلوا يعطيك فليجتك؟ قال لي راني رايح لسوسه مع شريكي، dans 3 jours باش يدخل لتونس. هاي المهم لقينا الفليجه. اش قال لك اسمه؟ شد عندك، اسمه قحطان. تيزي ما تفدليك، انا قلت لك اش اسمه. اسمه قحطان. اوه مرحبا بيه. ما كملتليش الحكاية، قابلت تاتا باريزه ولا لا؟ تاتاك باريزه لازمني ناخذ intervention من عند فرانسوا هولاند باش نقدر نشوف المدام. يا اخي رحت لها la dernière fois مع فايز، ما يسالش لقيناها en tournage ما نقدروش نشوفوها، وفهمت. عاود كلمتها في التليفون، نقول لك شكون هز عليا؟ إيه؟ l'agent تاعها. قال لي شوف مدام لازم لك تاخذي un rendez-vous باش تحكي معاها. يا اخي واش عملت انا؟ خليتها تعيط عندها 2 jours وما هزيتش عليها التليفون، هكاك باش تحس واش حسيت انا، وري لها شكون حجله. صحة صحة لتاتا. ايه هذيك يا من وراني راي وليت مليونيرة. مش كي الممثلين التوانسة مساكن يظهروا مرة في العام من رمضان لرمضان، وشوف يلقى دور ولا ما يلقاش. ايه واو، شنو هذا حياة؟ تصويرة امرأة في مكتوب خالي عزوز. شوف يا عمري شحال شابة، مش تشبه النجوى الحجامة نتاع الحومة؟ تقولي هي. العزيز عزوز، اليوم أحبك وكذلك غدا. بديعة. زعما شكوني هذه؟ اتهنى يا سي عزوز مريقل. اي جا الراجل هو قاعد يهبط. باهي يا سيدي متفاهمين. سيتي حتى البلاكه حطيناها. يا ولدي اتهنى، اعتبر كل حاجة في بلاصتها. كون مهني ما عندك كان رجال. في الامان اخويا. اش سيش مازال؟ مازالت البولار الكبيرة بتاع البيرو تجي معايا هبطوها. برا. أزمة غادي بالسياسة، واحدة واحدة وساعة. صحيت، حط غادي. قلنا السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل يا سي الفهد. تساعدونيش نهبط ولا نطلع معاك؟ لا لا يا خويا بارك الله فيك، لا تهبط لا تطلع، مريقلين برا تو ندبروا امورنا وحدنا. باب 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 باب، مرة بيرو مرة ضخامات فخامات، قلت عليه بيرو برقيب. اسمع، ريت هالشيرة هذه ورحمة امي يا مازلت اتعدى منها، يا ساقيك اللي ما نقصها. وكيل انا لازمني مرايات نتاع سمس على الجل عينيا فيها اللويز. ما تفلتوش في السهرية أقوى دراما رمضان 2015 تشيلو 10 غير درجين على نسمة قناة العائلة. يقولوا اللي في الحاجة الحلوة ما عندك ما تختار. ما تفلتوش في السهرية أقوى دراما رمضان 2015 تشيلو 10 غير درجين على نسمة قناة العائلة. يقولوا اللي في الحاجة الحلوة ما عندك ما تختار. ايه او حسن الجميل. فريدي الحجام في البلوت كي ياكل كبوت يسكر الحانوت. بنك دو تصرف. رمضان مبروك. Seulement en se soutenant. بسم الله بابا، الناس الكل. اي محل. حكايتي. اسم مزوج، صحة وفرحة. انت باغية واحد يكون قلبه جامد بارك ديما راقد، تغلي هو ما يطيب. ماشي. كيتي يا كيتي كيتي، هي تغني ذي زعما. لا لا، وقيل نسيتها المرأة خلاص. هات احنا وقيل تو امورنا الليكس في الليكس قبل. اهلا اهلا بسمية، سامحني خالتي شهيبة. وفيتش تو؟ تشم في حاجة مش غريبة عليا. ولي لي كلب حاكم هنا. في تشم طفل. كان ما كذبنيش خشمي وانا انسان بخشمي، نشم في ريحة الماس في الدار. الفاهم خويا، ازيك يا واد؟ وحشتني موت. والله وحشتيني يا تمانية الستات. ردها لي الليالي الحلمية انا. الفهم اخوي، ما تقولش ليا وش بك ماشي وتزيين، اكيد مامي نحلة عشان تجيب العسل ده كله. وينك وغايتي؟ لاباس في كودي، تسلموا عليكم. وش احوال بي ويام؟ لاباس عليهم في كودي، تسلموا عليكم. وش احوال الجيران؟ لاباس عليهم في كودي، تسلموا عليكم. والمعزات؟ لاباس عليهم في كودي، تسلموا عليكم. ولا بيد ولد شهيبة؟ لا عبيدي ولد شهيبة في كودي، تسلموا عليكم. لم كنت شهيبة لاباس، ماتت. ماتت؟ كيفاش ماتت؟ قال لك يا سيدي الطيب في التي على الكانو، وتنقش في القلوب البيضة ماشي البيضة السوداء، وتتفرج في مسلسل الضياع. قالتك ضاعت خلاص. ناس يقولوا من الكاكاوية دنت لها حروكات في كرشها، وناس يقولوا تزمزنت بالتي الاخضر، مش بالتي الاخضر بالكانو، وناس يقولوا الكوابل متاع مخها ترجقوا من الفعايل متاع راجلها. الله اكبر، تلقاه كان من الكاكاوية. شد شد البيبيش بتاع الكاكاوية كسر بيهم عمرك. شد. لا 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 لا، خلي بركة الفهم، قعدت كنا وياك نقصروا في عمرنا بالكاكاوية. لم كنتي ناس اخرى يضربوا في ضرب كبير التي الاخضر. اسمع نقول لك يا بيبيشة، ولا مسكينة جيت وش لقيتك تدني؟ ما صغيت يا اخي، انت جيت ولامس مش بيني ما شفتكش نا. لا لا الفهم اخويا، ودي جيت بقيلة باش تزيد تضبعني. اسمع نقول لك، مشني شديتك مستلبس، مشو مستلبس متلبس. متلبس؟ ليش متلبس يا بنتي؟ واش حكمتيني بخش يديا في مزبة بايك؟ واش خاص كان جت الحكاية كاكا. اسمع نقول لك الفهم، ما تنساش باش تجيب لنا الخس خندنو فيها مرقة لوبيا. مش نلقيتك انت والمراة راسك راس الجول، مش راسك راس الجول، راسك راسها، تضيحك وتشربوا في التاي. اسمع خمس وخيتي، ما نحكي لكش على السيد هذا، قد ما انت غايبة ويتبع في النساوين ومش على حل الشعرة. اسمع يا سيدي، كان جا حتى عنده شعر. حبيبتي وش بيك؟ وش بيك خميسه؟ كيتي انا شعر ولا مراة ولا تيه؟ كيتي من النهار الاول بديتي تهتمي فيه بالباطل. نتهم فيك بالباطل، خلينا نشاهدوا خويا الفهم. اخويا الفهم، مش كي جيت نلقاه هو ومراة. هاي تلقيه ولا ما يشرب في التي الاخضر. بالحق الفهم اخوي، هلا اعتنا طلعت الحكاية صحيحه. ناري نعلى روحي، الجرح هبره يا صبره والدويه الضميده. لم كنت كاستي وش تيبردوا. الراحة الراحة الفاهم، الراحة عندي ما نحكي لك راس راس. عالجيل يظهر لي الامور منيله ب60 ليلة. جاتك الموت يا تارك الصلاة بالذي لا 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 أوس الحلزون، كنا ما كعبرها لكش تو ما بقاش الفهم ابن جمعة. باشا وزن الريشة، attention تمشيش يجي في بالك باش نعديها لك حكاية اللوز الاخضر، مش اللوز الاخضر التي الاخضر. الليلة ندنوا الجلسة عامة ونحلوا فيها تحقيق، وخلي القضاء يجيب فيصل. علاش؟ بكرة تندم يا جميل. البي الصغير تي وين هي الولعة؟ وين القهوة؟ تفضل يا grand. عايش البي الصغير. عارفي انا عم سيدي ما عادش ساعد عارفي راهو الحكاية اللي فحم ولات حالته grave على الاخر. علاش بابا فحم حجر هو؟ يعرفي كان كل شيء شحنات تكلفنا برطل فحم ما نصوروا كان الصحاب. ننصحك عارفي نمشيو نبدل ال fournisseur. يا ولدي هذاك هو الموجود في السوق. مروح انت مليح تو يشعل. المروح حتى هي البلاد كلها عيط مروح. يا منظر هات هات عشير شوية بن. السيد اللي جاب ال meuble كسرت بلاره في يده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصباح. بالله ايش قولك الصورة لو كانك البلاخه نتاع القهوة نحيوها ونحطوا في بلاصتها بلاخه pharmacie مش خيره؟ ايش بيك يا منظر حمقت فينا على طرف بن يا خويا؟ حسب اكسبريس خذ حقك. شد اخويا شد شد هاو البن وخلي فلوسك عندك. تسمع وتشوف يا عشيري على طرف بن دواء سي المنظر قريب يسمعنا الكلام. عادي يا بي، لا موضة توا تسميع الكلام. خوك نبدا مسكنتي في محلي لا اذاعة ولا تلفزه يوصلني الطش، فما بالك باللي بالي بالك. اي صحة صحة يا عشيري. اسمع رد بالك على الوسبه حتى هي مازالت جديدة اللي يشنقلوها. يا سيدي تفضل. والله عندك الخير. خبر راجلك من التعليمات. تعليمات؟ تعليمات واش؟ ننصحك سلعة على زون سلة بجويلية. تو عملت اجتماع انا وخميس اختي ضايق للعادة وقررنا باش نذوقوك المرار. نذوقوني المرار؟ ليش خويا تذوقوا فيه؟ قلت لكم حد في العيلة. اش خص؟ نعم انت اشنع. اسمع النبي عليك تفضل. اسمع نقول لك مازلت تطلع صبعك هذاك بالذي لا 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 هو تصيرك تشاهد بصبعك الصغير. نا وخميسة اخت الله يذكرها بالخير عملنا تو اجتماع على عملة التاي الاخضر وقررنا باش نعاقبوك عقاب رقاب. عقاب رقاب؟ كنتش تعاقبوني خويا تبيتوني لبرا؟ حاجة من الاثنين. نهار الاثنين تلبس caleçon اخضر وتجري في الافينات تكتب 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 وتقول هب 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 يا عرب الحلزون كلب. اسمع طفل يعطيك ذل حبط صبعك واعطي للذل كارة والا تعطيني انا غرام 10,000 وخميسة اختي بحكم هي الضحية تعطيها double 20,500. double 20,500؟ شنو يا خويا 500 فوق 20 pourboire؟ لا سي اللي كان من عندي انا شماتة الراس من جا وهنا ونعمل لك فضيحة بقلاقل. اسمع يا ناس اسكت. هذا بخلاف مش تخلص علينا التريليا الزرقاء والمفاكهات والمكسرات والمجلغات وترسلي دبشنا ودبش خميسة اختي. كيتي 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 هذاك هو خايب تحب حد شيء اخر؟ هذه هي الشروط. موافقة؟ ايه كي ما نوافقش اخويا. كي ما توافقش وقتها نحن نكانوا اللي في روسنا. كانوا في روسكم؟ وش هو اللي في روسكم انتم؟ في روسنا نحن الله اعلم ان كنت بحلم من تو يبدا العقاب. اسمع اش المنظر ماشي 3 سكر بريس وواحدة شيشة وما روح على حساب سي الحلزون للمعلم الفاهم عشان تمروح انت على الشيشة يا موسى. يا محسن وفاش من الغزران المنقالة تو تجي بطاط يا فطيمة بطاط خايف كان لا صرت لي شي حاجة. ربي قدر الخير. خايف مساكنة اللي تلحق على استبرق. منجي يمي هوني سكت ها يمي بالله كلمة واحدة تو سامحني بيع مرة في 30 سنة ومضروبة في خالي محسن تحب تخطبه عليه الجزء الهلالية مقابلة في شعرها. هاي مرشوم هوني كان ما تطلعش طولها متر وعشرة وخشمها قد كعبة المرقاس، يا كان ما طلعش خدمة تاكسي جماعي جملة. منجي تسكت ساكت وكلمة ما تزيدهاش. الله يبارك يا لالا. يا رب يا رب وقتاش نروح لتونس. عسلامة محسن. عسلامة ليلى. هاي تفضل والله تحيات عليك، يا مرحبا يا مرحبا. يا حبيبي مرحبا مرحبا. عسلامة يا تاج، حالك؟ مرحبا بنتي مرحبا. هذه اختي فطيمه ما قلت لك عليها، وهذا ودها المنجي. عسلامة خويا المنجي. يا حبيبي يا امي عندك النمرة بتاع الطبيب بن حسينة؟ وين لاباس يا منجي؟ يا امي برحمة ابوك اطلبوا لي، قولوا المنجي حاجته بيك. يا حسين ميرسي حنونه. حياة تعرفي هاد العام les couleurs اللي خرجوا à la mode في فرنسا؟ ربي يزيني من المود ومن البوتيكات ومن الحوايج. اجا للصحيح. اش فما؟ كيما تقولوا انتوما في تونس نعطيلك بالاخر بالاخر. هذيك اش تحبوا خيتك. مالا حنونه السيد هو والعرس ماهمش يتفاهموا، قال لك عمري ما خممت فيه ولا ناوي نخمم. اللطف سبعة الطاف، ما تقوليش يعارق عليه صنبل اغا. لا لا حياة هذا راجل وسيد الرجال. اما يا اختي قال لك انا ما نتزوجش مازالني صغير نكون مستقبلي. العرس ومن بعد يجي. كيفاش باش يجي؟ ياخو تاكسي ببعليوه ويجي؟ حياة واش تحبيني ندير له؟ نجبدو بالسيف؟ انا حكيت معاه sérieusement، قلت له شوف يا خويا هاو العمر ما يستناش. اسمع انا ما دخلتش المخي هذيا نكونوا مستقبلنا والريق هذاك. يا اخي ما ينجموش يكونوا مستقبلهم وهما معرسينا. يا حنونه الله غالب، الرجال ما يخموش كيما حنا نساء. هما نقول لك وقتاش يتزوجوا كان كي يحكمهم الدم والسكر ومن بعد يتزوجوا بمراه بال fonction، مراة و infirmière. كي خالي ما ريتش كيفاش مسيكن ال charge طايح له جملة وقال لك يحب يعمل عرس 7 ايام و7 ليالي. هذاك خالك محسن، ننصحكم باش تبدلوا له les batteries قبل العرس. جيت. هاي انا جيت. هاي لا تفضل. هاي القادر وصيتيني عليها. الكبير كبير والصغير صغير والنص نص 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 ما نعرفوش. مس المغلى. وهو كان المغلى الدنيا الكل شعلت فيها النار. يا بيبي شجاع. وش يحكي؟ او قال لك جبت لكم القضية. لكن تصريحاته مش عاجبني. وراك يا خميس، راك طلعتي في الماس. مش نزردو، عندنا ما نذبحو. عندك ما تذبحو؟ شكون تذبحو خايتي؟ تذبحوني انا؟ لا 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 بيبيشة باش نذبحو دجاجة. لم كنت الفاهم خويا كسوفي، اما شو كسوفي؟ خسوفي ما يعرفش يذبح. اخمس اختي، نقول لك كنت دبري راسك، الراجل يخون مرته ذبيحته راهي مش حلال. ور حتى انت الفاهم اخي، كان كل راجل يخون مرته ذبيحته مش حلال، بالذي لا اله الا هو، الا لا ذبحت حتى دجاج ماكل عام، الا ما يبدا دجاج الروتيل يقدم لنا في الاخبار اصلا. احكم احكم. فجعان الذيب ولا قتلانه. يا حبيبي يا ربي لاني ما عادش نجم راني. ايش تعمل هوني؟ ايه يمي المروح المروح، إيه قلبي غم عليا وركبتني الفواره. اش بيك اش صادق؟ ايه ولي ال arthrose يا فاطمة. arthrose؟ برا امشي قد حدا خالك وخطيبته، عيب راهو. الله يبارك يا مرادي، ما نتحمل حتى مسؤولية انا. يا حبيبي شو بحكي العزة الغالية لو رحمة بويا، العزة الغالية الواحد تقولش عليه باش يشوت بلانتي في اخر دقيقة. يجبد وانا نجبد، هو يجبد وانا نجبد، هو يجبد وانا نجبد، قعدنا نجبدو ساعتين من زمان لين سلم وقال لي باع، وبعد تالي غزر لي في وجهي وقال لي ماينا يا محسن غلبتني. بالحق يا بنتي الفايدة في الفخار الزمني ما هواش كيف الشبيبة بتاعته كان نفاخ. اقدس خويا المنجي شبيك واقف؟ وليا يا اخي شبيك من الساعة تمروح؟ النهار مش سخون. به يقول لي شحالك لاباس؟ والله ايش باش نقول لك يا اسمك يا بنتي، هذاك سقيف الشواري شايخ، الناس تتعب وبعد l'entrée يرتاحوا وهو مسبق الريحة قبل، ما نعرفش بعد l'entrée شنو اللي ناوي يعمل. حمادي اهلا. مرحبا اخويا، مرحبا. اهلا وسهلا، شحالك يا فطيمه؟ كيف انك؟ الحمد لله. تفضل خويا. وحشتك، يفضل عليك الخير. يعيشك. سامحني باش نمشي نركب العشانه. خذ راحتك يا فطيمه. حمادي يا مرحبا يا مرحبا، انت وينك؟ زارتنا بركة. وينك يا محسن؟ اشني حوالك؟ لاباس؟ لاباس عليك. انت وينك يا ودي؟ قلت كان تشد في الخدمة وماهوش ناوي يجي. والله يا محسن والله ما فكيت روحي كان بالسيف. عندك الحق عندك الحق. هاي تفضل تفضل ارتاح. يفضل عليك الخير. بسم الله. اي الله، هذا حمادي خويا اللي يسكن في تونس. يا حمادي. نعم. هذه خطيبتي ليلى بنت البردعه. عسلامة سي حمادي. اهلا وسهلا، انستنا وشرفتنا. يعيشك tonton، شرف الكل ليلي. ايوا سي المنجي، شحالك انت؟ والله ايش باش نقول لك يا خالد، تحيلت عليا ال arthrose هكا. كيفاش؟ وانت من وقتاش عندك ال arthrose؟ من ساعة يا خالي، من ساعة. يلا عينك عبد الستار. انا بعشيري. ها هاك وقيله كملت الدين. مريقله والحمد لله. هي الشركة العالمية خدمت عبر القارات خلاص. ايه يا عبد الستار تبعتكم البلاكه دي؟ بالو تبع صورة فرنسا معلقينها، شنو نعملوا بها مال عشيري؟ ايه يا خويا وشركة واشي؟ خويا ما تلزنيش الكذب والله، علمي علمك. انا خويا قالوا لي ادهن وركب وحط، عملت لي قالوا لي قاسوا حي باش يبيع اموره، ناخذ بحماتي نسكر المحيل نمدلو في فتحاته وان شاء الله يبيع فيها حتى الجواري. لا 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 خويا ما نعرف كان صواريخ عبر القارات، يعني ايش فيها سلاح ثاني؟ اموره يا ولدي. قول لي عجبتكش ال couleur؟ couleur هكاك ما تخيبش، وكنت كان فتحته شوي خير. فتحتها خير؟ هاي بر اقصد ربي، ربي يفتح علينا وعليك. بر بر كيت واش بيك؟ هاي سامحني يا خويا. من البلاد كل حد يفتي في كل شيء وشيء ما يعجب. قرب قرب وير وير غيب علي يوري، لا تغير اكثر حريري خاف اموت من الحليب. قرب قرب وير وير غيب علي يوري. الله يرحم والديك يا خميسه. ايه حتى انا قداش ليا على ماكله فاوحه من يديك الملاح. جبت المتفكهات والغلة؟ ايه لا واش هي المتكات وادي الغلة. اسمع يا خموسه، الليلة ندنوا لها السهريه معتبره. ندنوا فيها سهريه معتبره، وكان لزم نزيدوا نطيبوا لها كاس تاي اخضر. اسمع يا خموسه، خلي فاهم خوك وين؟ الفاهم خويا نول داخل. واسكتي خموسه. خموس في بالك لينا توحشتك ياسر خلاص؟ ايه عايشك، لا يوريك غيار، مش لا يوريك غيار، لا يوريك ما يوحشك. حبيبتي بالذي لا اله الا هو سيدي عبد الرحيم بوخشبه الا عيوني عملت عليك بالوحش خلاص. اي بلا مارة عيونك عملت عليا بمارتك التي الاخضر. شدني. هاك تشوف فيه يذوبن كيف الذبانه الهجاله. تعرفك من سوقاتي الراجل هذا اللي حسبناه نحن نصيب واش اداني ليا. وش عمل ليك؟ مجوعك؟ واش خاص يا بنتي؟ ياكل ويطيش لي الفضلة. معطشك؟ ويشرب ويرمي عليا الدبوزه. حللينا على خوي، ما تقولش لي معري. ايش معريني؟ في البرد هذا لبسني خلع ونبدا باش تجينا كنت كذب، ويتغطى بزاروه ويرمي لي المنشفه الخضر. حتى الحمراء لا؟ لا الحمراء يتغطي بها السقي وريحتها الناتي. الفين؟ لا ودي اسكت اسكت الساعة، نقطة نضال، هو يتكلم بعدها تترد عليه، بعدها تتكلم بعد هو يرد عليك، هذه في السياسة تسمى حق الردع، ها نفع ردوا على بعضاكم، ها محلب عليك؟ هلا واش يشرب في الحليب ويخلي لي السكر presse شاح. من غير سكر هكاك مرة؟ هاي وكي نكلمه نقول هاب بيش وخي، يسكتني بال commande يقول لي الصرفات، يقول لي انت ماكش خويا انت خو جحش. هاي ما تقولش ليه ما يعطيكش في مصروفك. يا بنتي نظم المجازة ونغسل المعون ونغسل على دبشات ونبرح معاه في اخر الجمعة يعطيني دينار. لا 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 هذه ما يتسكتش عليها بتاهن، الليلة في الزلزال العامة نفصلوه وكل واحد ياخذ حقه، ولا نقول لك حاجة الفاهم الراح نقول لك في وذنيك. اخي وش رايك في المسلسل اللي قلت، مش المسلسل، في البرنامج اللي قلت لك عليه؟ خدي هذا برنامج ثقافي فخار. ما ذاك هاو على بركة الله. اتفاق. نسمع قناة العائلة. حياة يا اخي وراه هو كالعادة اختي في بيت البان يدوش، تقول صرته مقصوصة في piscine. كيفاش في بيت البان حياة؟ علاش يدوش هو بالشايع؟ ما سمعتش حس تاع الماء. ونعرف عليه هنا قالك على معاش في البطوات اختي يدور من بقعة لبقعه، ولا عنده ال mal de terre ولا من غلبه. قالك يقعد بلاش ماء مده يجيه ال vertige. ما راش انا كيفاش ال vertige يشدني كي تجي فاتورة الماء. اسمعي المهم يا اخي عطيتي له التصويره تاع المراة. ايه ما حكيتلكش انا يا اختي، هو راه التصويره وهو استلبس وعينيه حوالد بالعمل خفت منه. ما قالك والو يا بنتي، خطف التصويره وتخلي يجري يسكر الباب. كيفاش حياة ما سالتيش هذيك المراة شكونها؟ شو دخلني انا؟ انت حابة تشوف القلبه اللي تقلبها انت. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم، دراش يحب باش من غلبه. نعم خالي. ما تنساش الزيت والكبار. باهي باهي يا خالي. اسكت اسكت. ما تفلتوش في السهرية أقوى دراما رمضان 2015 شيلو رمضان العشرة للدرجة تلم الرابحين والخاسرين وتفلين يتسبوا. ربي يبارك فيك يا مدام. الو الو عسلامة. اهلا مرحبا، شكون معنا؟ مبروك مازني من جندوبة. ربي يبارك فيك يا مدام مبروكة، شنو احوالك شنو احوال جندوبة؟ الحمد لله عايشك. لاباس في forme؟ لاباس الحمد لله. يا مدام يعيشك يا فطيمة. بالشفاء. تاع اتصالات تونس. خدمة هذا programme تاع في fidélité تاع اتصالات تونس، شو نسميو؟ يا فطيمة ما قلتليش شنو رايك في نايلة؟ وانت رايش تعمل بيه يا محسن؟ هاك اخترت وحدك وكملت. ايش تحب نقول لك يا فطيمة؟ بالله ايش تحب نقول لك؟ ما هو عاد بالك بكل شيء، الطفلة اللي نخلي عليها يدي تصير لها مصيبة، ما خطفت كان في هذه. ايش تحب نقول لك اخي؟ ربي قوي ساعدها. اما ما تظهرلكش صغيرة عليك شوية. طويلة باهي، تو نقول لها ما عادش تلبس العالي. يا حبيني يا دي ماهيش تحكي لك على الطول، قلت لك مش كاينه اصغر منك شوية. ايش ما صغرها بالله، ايش ما صغرها؟ تي الطفلة قريب تخلط ال30. وانت محسوب قريب تغلق في 80 ولا انا غلط زاده؟ لا لا ماكش غلط يا موجي، ماكش غلط. اما نحب نقول لك حاجة، اللي العمر ما يتقاسش بالسنين، يتقاس بالقلب. ايوه معناتها انت قريب تغلق في 80 وقلبك قريب يعدي البوك. والله يا حلوة هذه. وانت يا منجي عجبتك ولا لا؟ انا يا حبيني شنو عجبتني؟ جاي مع الاخر قديش ما بيجي partage. انتم زاد اللي في دياركم سهلة الحكاية، كان تحبوا بسم الله. 3000 دينار، 300 دينار. بسم الله على بركة الله. الفهم خايم ملا بنا في الدجاج العربي، تقول عليها اصلا فم المطعم ما عرفتها الفهمك. تقولش عليها هاك، انما بحيث قال لي هاك مدني من تحت. عرفت هاك التحثريب هذيك من بالله بالله ذوق الفهم وقول لي. تعرف خمس وخالتي هلا فخذ الله تحسي مش فخذ. ذوقي ذوقي ترى ذوق ملا بنا وملا هي. عرفت الفهم تقولش عليه صدر. ملا هيك تقولش عليه عاد على مطعم الجناح. تعرف الفهم ثم مثل يقولك كل من كلا جناح يعدي طول حياته مرتاح. ما نعرف مثل اخر. تاكلوا جناح ناكل معاكم خير من الخبز وزيت الحاكم. وانت الفهم خايمك تعرف الحاكم راهو مختص. كول كول اخوي واعطف عادي. اذا كان الدجاج العربي مدني في المقارونه تليفونات اصلا تحس الدجاج طعمته ريزو. يعطيك الصحة في المكرونه بالذي لا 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 ناقصها كان بعد العشاء الواحد يضرب كعبه غله ويسب الملة. تعرف الفهم خاي نام بقيلك اللي حاسه حاجة ما واحد يقول لك احساسه دليل العبد وما حبيتش نقول لك حاسه اللي فما نفس متاع عبد ثالث معانا في البيت. هذيك يسموها عمال المحل عافانا الله. يو بسم الله الرحمن الرحيم. حليلنا الفهم خاي بدني ولا شوك شوك. ودي وعلاش تجبد لنا في المواضيع هذي؟ تقول قول رمى عظمك اخرتها مادة راهي. على ذكر المادة نعرف واحد عندي علاقة به علاقة سطحية كيما نقولوا نحن كان من بعيد لبعيد. سيد الله حالته تسخف الكلاب. زعما تسخف الكلاب العربي ولا السوري يا الفهم؟ وقيل سلوكي خلاص يا سيدي يا بن سيدي مرحوم سلامة. السيد هذا مش يعد حياته كامل ياكل في زيت الحاكم في الفطور في الغداء في العشاء حتى لين يصفار، وبعد ما يصفار يدنوه لي مناظرة. ولا مناظرة. كول اخي كول. قبل الله يا حمادي. قبل الله يا خالي. منا ومنكم الاعمال الصالحة. ايوه ما قلتليش عاد سي المنجي شناوي تعمل؟ باش تقدس هوني في صفاقس ولا راجع لتونس؟ نقدس هوني علاش مقدسني هوني يا اخي؟ انا باش نخدم لكم مراسله. لا لا حمادي وخي احنا حبر ما يكمل المليك مروحين لتونس ما نجمش نقعد هون. علاه؟ صفاقس خصصها حياتكم كلها عايشين فيها. يا اخي نقول لك بصراحة احنا استنسنا بتونس وبهواها. والله نقول لك الحق يا حمادي انا لو ناوي نقل لتونس بحذا نايله. كيفاش؟ باش تنقلوا بكلكم والبرج تخليوه وحده؟ يا حبيبي يا اخي شبيه البرج يا خالي يا اخي قصره. انت ما لا قدر الله كان صارت حاجة هكا ولا هكا.